الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله فأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا نهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين خذلان على الركون إلى الظالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين المأمور بالغلظة والجهاد على الكفار والمنافقين الذي درد خيرات لقبول فرما أي الله وليك في مباشرة أي الله وليك زيبا الله وليك إيباد الدوام رمزنا سنتر تكتو بيسا أي الله إني تردي إسماعي من دعا سيسن الله والله كيكون الدين يدعا سيسن تمي ماني جننا يسجد تمي خاليا زمين الخوف كيف رأيك يقول عبد जरा आई नहीं देश का शक्ति हुई हो जरा दिलों में देशों भर वैसे अल्लाह जरा या अल्लाह ईमान আমল বহুত তাজা जरा আমাদের দেশোं প্রহরী হযরত ওমর এর মত হযরত या अल्लाह খুলাফায়ে রাশিদের মত দেশ